السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كيما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما. خوتي بواش طابلة iPhone 2 خوتي، في الشباب، في الواعر، في ال hêtre. خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحفة ما شاء الله. خوتنا ال hêtre تاعها في ال A plus خوتي، les chaises تاعها ب les lames حتى لتحت كيما راكم تشوفوا فيها. فيها واحد القاعدة، واحد la couleur يا خوتي، صدقوني غير هبال. كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا ال tissu تاعها كاع imperméable. خاوتنا عندك فيها les retours ف la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا خوتي. ال pieds تاعها خوتنا ما عندي ما نحكي لكم. خوتي نروحوا la table، les pieds تاع la table خوتنا جايين هنا مدورين خوتي كيما راكم تشوفوا. hêtre خوتي صدقوني غير تحفة ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا هكذا خوتنا عندك فيها petit miroir خوتنا في الوسط مقسومة fumé خوتي كيما راكم تشوفوا، جهة fumé. خوتنا تحتوي هاد la table خوتنا على six chaises، ست كراسة خوتي، تحفة ما شاء الله. القاعدة تاعها ما نحكي لكمش خوتي، القاعدة تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا يعني très très bien finie خوتي، و les genoux تاعك ما يتوشوش من تحت، حبي يقول تقعد à l'aise خوتنا. والسعر تاع la table هادي خوتي 11 مليون و800 خوتنا. كيما راكم تشوفوا صدقوني غير تحفة ما شاء الله خوتي، ماشي زعما شغل راني نزكوكم في نفوسنا ولا، ارواحوا للحانوت خوتي راكم رايحين تنالوا وتستفادوا غير نتوما خوتنا. نروحوا la table كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا، عشاق ال capitonnage خوتي رانا جبنا لكم طابله واعرة، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا عندكم فيها الزجاجة تاعها في البرونز خوتنا، toujours en hêtre خوتي. نوصف لكم la chaise تاعها خوتنا ماشي مشكل. la chaise تاعها خوتنا فيها capitonné imperméable خوتنا في القاعدة وفي الظهر كيما راكم تشوفوا. les pieds تاعها pieds gazelle تحفة كيما راكم تشوفوا فيها. derrière تاعها خوتنا finition ما نحكي لكمش في la chaise، design بزاف شباب خوتنا في la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا لهنا خوتي. خوتنا ال design تاعها من تحت كيفاش داير، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. خوتنا درنا لكم ال motif هذا لهنا خوتي كيما راكم تشوفوا باش يجي متناسق مع الجهة الاخرى خوتنا. وهذا كاع en hêtre خوتي كيما راكم تشوفوا فيه sculptage تاعها خوتي تحفة و très très bien fini خوتنا. نطلعوا الفوق خوتي كيما رانا. الطابله هذه جاية ovale خوتنا وتحفه ما شاء الله، وكما يقول لك اثاث ثقة راكم رايحين تلقاو صحة و finition و design خوتي. السعر تاع la table هذه 14 مليون 800 خوتنا، مع النقل 48 ولاية باين عند اثاث ثقة خوتنا. زيدوا نروحوا خوتي طابله هبال، صدقوني غير تحفة ما شاء الله خوتنا، ما عندي ما نحكي لكم خوتي في la table هذه كيما راكم خوتنا. شوفوا الطابله هنايا في ال côté كيفاش دايرة، design تاعها بزاف شباب خوتي كيما راكم تشوفوا. تفضلوا معايا، design تاعها تحفة خوتنا ما شاء الله. عندكم فيها الداخل ال motif تاعها كيفاش داير خوتي، marron بال clair خوتنا، تحفة ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. la chaise تاعها ما نحكي لكمش في ال royal كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. sculptage تاعها à main كيما راكم تشوفوا. التاج تاعها خوتنا يجي متناسق كاع مع les chaises تاعها خوتي. القاعدة تاعها ال tissu تاعها toujours imperméable خوتنا. les pieds تاعها كيما راكم تشوفوا تحفة très très bien finie خوتي. عندكم فيها les retours لهنا. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la table كيما عجبتنا حنا خوتنا. Bon نروحو نشوفوها من تحت كيفاش دايرة خوتي، تفضلوا معانا. صدقوني غير تحفة ما شاء الله في ال clair، la couleur بزاف شابه تحفة ما شاء الله خوتنا. وال métrage تاعها خوتي عندكم فيها 2 متر كيما راكم تشوفوا فيها، تحتوي على six chaises خوتي. نزيدو نروحو جبنا bahut اللي يتناسق مع خوتنا، يعني اللي يخرج تحفة ما شاء الله très très bien fini. يحتوي على deux tiroirs خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، c'est la même couleur مع la table هذه خوتنا. عندكم فيه deux portes تحتها خوتي كيما راكم تشوفوا فيه les étagères. الجهة هذه خوتنا كيف كيف عندكم فيها les étagères ويرفد ما شاء الله c'est du hêtre toujours خوتنا. ال bahut جاء هذا ال bahut يواسي 10 ملايين و800، هذا درنا لكم بالخام خوتنا. شوفوا sculptage تاع المراية تاعو شحال شباب، صدقوني غير تحفة ما شاء الله خوتي. نروحوا la somme تاع la table هذه خوتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنايا. السعر تاعها 16 مليون 800 خوتنا، بالنقل 48 ولاية خوتي. اثاث ثقة toujours متوفر فيها النقل خوتنا، وان شاء الله تكون عجبتكم خوتي. ويعني كيما يقول لك راكم في القلب خوتنا، صدقوني غير راني نهضر معاكم يعني من قلبي خوتي. نزيدوا نروحوا la table هذه على ربي خويا اسلام، على ربي خويا اسامة. les pieds تاعها خويا ما نحكي لكش، تفضل خويا خوتنا. شوفوا les pieds تاعها كيفاش دايرة، design بزاف شباب خوتنا. قاعدة زجاجيه تاعها خاوتنا فيها ال dessus من تحت en hêtre خاوتي، والقاعدة الزجاجيه تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها في ال bronze. les chaises تاعها خويا اسلام شوف، صدقني غير تحفة ما شاء الله و très très bien fini. toujours خاوتنا عندكم، راكم والفتوهم normalement les retours هادو تاع la chaise خويا اسلام، راك تعرف ال pied تاعها خاوتنا بزاف، عندك فيها les lames هنا خاوتي، ال motif هذا بزاف شباب خاوتي، وال capitonnage تاعها toujours imperméable خاوتنا. la table هذه فيها métrage 2 متر خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها، تحفة ما شاء الله و très très bien fini، وان شاء الله تكون عجبتكم كيما تعجبنا حنايا خاوتنا. والسعر تاعها خوتي في ميسكم شحال؟ 11 مليون 100 بالنقل 48 ولايه، ما عليكم غير بالاتصال خاوتنا. اللي عجبته اي طابله في هادو خاوتنا ما عليه غير يتصل بينا، وحنا رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعه. table égyptienne في الشباب خويا اسلام خاوتنا، تحتوي على six chaises كيما راكم تشوفوا فيها، sculptage تاعها خاوتنا à main، c'est du hêtre خوتي. عندكم كاين بزاف خاوتنا اللي يقول لك هذه la feuille dorée هذيك، وهي لا لا خاوتنا راهي صبيغه، هذه égyptienne الاصيلة خاوتنا. والسعر تاعها خويا اسلام كيما راك تشوف ليها تواسي 22 800 خاوتنا. la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا، البوكي هذا خاوتي اللي خرج عليها تحفة ما شاء الله، البوكي هذا باش يجي متناسق مع البوكي هذا كيما راكم تشوفوا خاوتنا. عندكم فيها la chaise تاعها خاوتي، les pieds ما نحكي لكمش، sculptage تاعها تحفة ما شاء الله خاوتنا، وجاية fixe خاوتي كيما راكم تشوفوا fixe، كلش لاصق في بعضها خاوتنا. تسمح بيقول la chaise تاعها خويا اسلام، تخيل يا صدقني غير زدر خوتي. السعر تاع la table هذه 22 و 800 خاوتنا. كيما رانا نروحوا la table هذه خوتي، اللي ما يحبوش خاوتنا حنا رانا في خدمتكم، يعني طلبوا واش تحبوا وحنا نوفروا لكم خوتي. يعني جبنا لكم طابله كيما راكم تشوفوا فيها، كاين اللي ما يحبش مراية من الفوق خاوتنا، يعني رانا في خدمتكم خاوتنا، واش تطلبوا حنا رانا هنا خوتي، ماشي كاع مشكل. نروحوا la chaise تاعها خويا اسلام، كرسي تاعها خاوتنا بزاف شباب، design تاعو كيما راكم تشوفوا يعني تحفة في ال hêtre، toujours tissu imperméable. les pieds تاعها خاوتنا simples، les pieds تاع la table تاعها خاوتنا درنا لها هاد ال motif باش يجي متناسق خاوتنا مع la chaise كيما راكم تشوفوا، اللي يخرج تحفة ما شاء الله خاوتنا. والسعر تاعها خاوتي، ال métrage تاعها فيها 2 متر، السعر تاعها 11 مليون و800 خاوتنا. عشاق ال pied gazelle جبنا لكم طابله واعرة، او جاي رمضان وكذا خاوتي، واش نحكي لكم، صدقوني غير تحفة ما شاء الله وراكم في القلب خاوتنا. pied gazelle خاوتي كيما راكم تشوفوا تحت كيفاش مسكيلتي خاوتي، قاعدة زجاجيه fumée كيما راكم تشوفوا فيها خاوتنا، ال métrage تاعها toujours 2 متر خاوتي. السعر تاعها خاوتنا اللي كانت 11 مليون و800 راهي ب 10 ملايين و800 خاوتنا. اسلام نروحوا la chaise تاعها، la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا خاوتي toujours imperméable في القاعدة وفي الظهر، ال motif هذا toujours ف la chaise خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه. les pieds تاعها خاوتنا pied gazelle toujours خاوتنا، هذا ال motif باش يجي متناسق مع ال pied تاع la table خاوتنا. toujours les retours هنا في l'arrière خاوتنا، finition ما نحكي لكمش خاوتنا، لا عجبكم عليكم غير بالاتصال خاوتنا. نروحوا la table quatre chaises، تفضلوا معنا. ما اللي عندهم دي خممنا فيهم خويا اسلام، صدقني غير خممنا فيهم، جبنا لكم rond، جبنا لكم carré خاوتي، اتصلوا برك، اثاث الثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي، صدقوني بالله غير راني نحكي معكم من قلبي خاوتنا، ومرحبا بكم. ومن احسن كاع تزورونا للمحل وتشوفوا المعاملة خاوتنا، واخوكم اسامة راه صدقوني غير نساعدكم خاوتي، صدقوني اسلام على صراحة خويا. لا لا شيء. les pieds تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا، sculptage تاعها تحفة ما شاء الله، en hêtre خاوتي toujours. درنا لكم هنايا خاوتنا في المية ال flammé، هذا يطولوا flammage خاوتي، ال flammage تاعها في ال noir باش يجي متناسق على حساب المرايا خاوتنا. عندكم في ال dessus في ال hêtre خاوتي راهي بها بفناجلها خويا اسلام. نروحوا la chaise تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا، sculptage تاعها تحفة ما شاء الله خاوتنا باش يجي متناسق مع ال pied كيما راكم تشوفوا فيه كيفاش راهو داير هنا خاوتي، toujours في المية ال flammé. عندكم les retours toujours خاوتنا ف la chaise، وال flammage تاعها باش يجي متناسق مع la table خاوتنا toujours في ال hêtre كيما راكم تشوفوا. والسعر تاعها خاوتنا اللي كانت 7 ملايين و800، السعر تاعها راهي 6 ملايين و500 خاوتنا. نروحو خاوتي la table deuxième. La table deuxième خاوتي هادي فيها double banc. ضرب شوية يا اسلام بانا شوية. La table هادي خاوتنا فيها double banc كيما راكم تشوفوا فيها، يعني تحفة ما شاء الله، très très bien finie خاوتي. تقدروا تحطوا la vaisselle تاعكم هنا اللي ما تستعملوهم toujours خاوتنا، تقدروا تحطوهم من هنا من تحت خاوتي. نروحوا ال pied تاعها، pied تاعها مسكيلتي خاوتنا très très bien fini كيما راكم تشوفوا فيه، toujours مخدومة coupe 45 خاوتي، قاعدة زجاجيه fumée. نروحوا la chaise تاعها خاوتنا، كرسي تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتنا. عندكم sculptage تاعها لهنا باش يجي متناسق خاوتي مع la table تاعها خاوتنا. ال tissu تاعها imperméable خاوتي في القاعدة وفي الظهر خاوتنا toujours. عندكم خاوتنا جاي على شكل S كيما راكم تشوفوا فيه في ال hêtre، toujours en hêtre خاوتنا. السعر تاعها كيما كان 8 ملايين و800 خاوتي، رانا درنا لها promotion خاوتنا 7 ملايين و800 خاوتنا. ولا عجبكم هادو les tables خاوتي ما ليكم غير بالاتصال خاوتي، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا واقفين كاع على جايكم، وهذا الشيء كاع من فضل الله عز وجل خاوتنا. ومرحبا بكم toujours في اثاث الثقة خاوتي، وفي قناة اثاث الثقة، وفي محل اثاث الثقة خاوتنا. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي. يعطيكم الصحة، سلام.